خير اللهم اجعله خير يا دكاتره. فتحت البوت لقيت الناس كلها بتتكلم عن الهارت سكالتيشن، ونعمل ايه يا دكتور في هارت سكالتيشن؟ اقول لك يا ابني، انا مش قدامي غير نصيحه فرنسا لابنها، تقول له سندوتشاتك في ايدك ومطوتك وجيبك، واللي يقول لك خش على حاله فالف صناعي قول له يا باشا ماليش دعوه، ما اعرفش، ما تخشش يا باشا. صلى على النبي عشان نبقى فاهمين الدنيا ماشيه ازاي. الهارت سكالتيشن احنا ان شاء الله باذن الله نبسطها على قد ما نقدر، بس ركز معايا ركز معايا عشان الموضوع بيبقى محتاج يعني ايه سنس تخيل. يعني هو محتاج منك بس تتخيل شويه حاجات بسيطه كده. اول حاجه، لازم تكون معاك قاعدة أو سلاح يكون معاك طول الكارديو. قفلة الصمامات بتعمل صوت، ولازم يكون السلاح التاني بالنسبة لك إن الصمام ده عامل زي الباب، الباب السليم. يبقى احنا دلوقتي بنتكلم على النورمال فالف. انا دلوقتي بتكلم على مين يا دكاترة؟ النورمال فالف. خلاص كده. نورمال ايه؟ نورمال فالف. الباب السليم وهو سليم زي ما هو كده، لو انت قفلته بيعمل صوت، مهما قفلته بالراحة بيعمل صوت. خلي بالك كده كده الفالف بيعمل صوت زي الباب السليم بالظبط، اول ما بتقفله بيعمل صوت. هارت سكالتيشن انا بعمل حاجات، قال لك بسمع الهارت ساوند وبسمع المرمر. بسمع الهارت ساوند وبسمع حاجه اسمها مرمر. هنعرف دلوقتي كل حاجه معناها ايه. الهارت ساوند، هتقول لي ادي القلب اهوت. القلب كان المفروض الدم كان بيخش عن طريق الليفت، بيخش عن طريق الرايت فنتركل لليفت فنتركل، من الرايت اتريوم للرايت فنتركل، وبعد كده يتصب عندي في البلمونري، والبلمونري يوديه لللنج يحصل له اوكسيديشن ومش عارف ايه والكلام الجميل ده كله، يرجع عن طريق الليفت اتريوم يتصب في الليفت فنتركل ويتصب عن طريق الاورطه. صح كده؟ فبيعدي على كام صمام. الصمام الاولاني اسمه هنا مايترال فالف. المايترال فالف بتوين ليفت اتريوم اند ليفت فنتركل، يتصب في الاورطه في الاورتيك فالف. عندنا كمان هنا الاورتيك فالف، الاورتيك فالف. بعد كده كان بيخش هنا عن طريق التراي كاسبيد فالف ما بين الرايت اتريوم اند رايت فنتريكل، ده اسمه تراي كاسبيد فالف، تراي كاسبيد فالف. بعد كده اللي كان بيطلع هنا عن طريق البلمونري فالف، بلمونري فالف. كلام جميل كلام جميل. طب انا بعمل ايه؟ قال لك هبدا دلوقتي بالهارت ساوند. هنسال علينا كام سؤال. ايه الهارت ساوند يا دكتور احمد وبنسمعهم فين؟ ده السؤال، ايه الهارت ساوند وبنسمعهم فين؟ هنتكلم عنه دلوقتي بالتفصيل. ايه الهارت ساوند؟ هتقول لي احنا عندنا اتنين نورمال واتنين اب نورمال، اتنين نورمال واتنين ايه اب نورمال. فانا دلوقتي عايز اتكلم عن النورمال هارت ساوند. النورمال هارت ساوند قال لك اس واحد واس اتنين بيظهروا عندي بحاجه اسمها لب ضب، ديت النمونيك بتاعتها لب ضب لب ضب لب ضب. هسألك سؤال، اس واحد قال لك انت قلت لي يا دكتور احمد قفلة الصمامات بتعمل صوت، ودلوقتي انا بكلمك عن اصوات القلب، وقلت لك اس واحد واس اتنين، يعني معنى كده ان في صمامات معينة هتتقفل في اس واحد وصمامات معينة هتتقفل في اس اتنين. صح كده؟ صح كده. طب قال لك الاس واحد بتحصل في مرحلة السيستول. اس واحد بتحصل في مرحله السيستول. يعني ايه سيستول يا دكاتره؟ ان عضله القلب بتنقبض، بتنقبض عشان تطلع لي الدم فين؟ قال لك بتطلع لي الدم عن طريق الاورطه، وتطلع لي الدم برضو عن طريق الايه الفنتريك، الاورطه وطريقه الدم بتاع البلمونري. يعني ايه؟ احنا نقسم عضله القلب يمتين، اليمه ديت هتضغط هتضرب القلب. هارت سكالتيشن لازم تتسلح بس بسلاح كده الاول، الا هو ان قاعده ثابته كده عندك في الهارت ان الصمامات ديت عامله شبه الباب السليم. انا دلوقتي بتكلم يا دكاتره في النورمال فالف، النورمال فالف، النورمال الصمام الطبيعي خالص ما فيهوش اي مشاكل، عامله شبه الباب السليم. الباب السليم مهما كان سليم لو قفلته بيعمل صوت، اما لو فتحته ما فيش اي صوت خالص. فالباب وهو سليم لو قفلته بيعمل صوت. صح كده؟ بيعمل ايه؟ بيعمل صوت. فقفله الصمامات يا دكاتره بتعمل اصوات. فدلوقتي اما يقول لك هارت سكالتيشن قال له انا بسمع هارت ساوند، ببقى عايز اعرف هي ايه الهارت ساوند واماكنها فين. وبسمع كمان حاجه اسمها ميرمر. يعني ايه ميرمر؟ هنوضحه دلوقتي. الهارت ساوند احنا عارفين القلب اهوت بيمر عن طريق فالفات. يعني ايه؟ عارف انت فتحات كده؟ ادي الفالف اهوت، قال لك ده فالف اسمه تراي كاسبيد فالف، تراي كاسبيد فالف. فالف تاني اسمه بالمونري فالف، بالمونري فالف. هنا فالف هنا اسمه اورتيك فالف، هنا فالف اسمه ميترال فالف. ميترال فالف موجود ما بين الليفت اتريوم والليفت فنتركل. التراي كاسبيد فالف ما بين الرايت اتريوم والرايت فنتركل. البلمونري والاورت دولت موجودين على فتحه البلمونري فتحه الاورت. خلاص كده؟ طيب. كل فالف فيهم قفله الصمامات يا جماعه بتعمل اصوات. يعني كل فالف فيهم ما يتقفل هيعمل له صوت ولا لا؟ هيعمل له صوت. فبيقول لك ان اصوات القلب لا اما اتنين نورمال واتنين اب نورمال، اتنين نورمال واتنين ايه اب نورمال. هنبدا دلوقتي بالنورمال، الهارت ساوند النورمال. ايه النورمال يا دكاتره؟ هتقول لي اس واحد واس اتنين. اس واحد بتحصل في مرحله السيستول،
يا دكتور احمد انت ايه اللي قفلت الصمامات بتعمل صوت؟ فانت لازم تقول لي ايه الصمامات اللي بتتقفل في مرحله السيستول. هقول لك انا دلوقتي سيستول يعني بنقبض يعني عايز اودي الدم اولا من الرايت فينتركل هنا، يتصب عن طريق البلمونري، يروح لللنج عشان يحصل له اوكسيديشن ويرجع تاني للفنتركل، صح كده؟ يبقى انا دلوقتي هدفي من السيستول ان انا اضخ الدم من الرايت للبلمونري، واضخ الدم من الليفت عن طريق الاورطه لباقي اجزاء الجسم، صح كده؟ ده هدفي من السيستول، صح كده؟ عارفين احنا المعلومه دي، السيستول انقباض، بضخ الدم. يبقى دلوقتي مين اللي انا عايزه يتقفل؟ انا عايز الصمامات اللي هو الميترال ده يتقفل والترايكاسبيد يتقفل، عشان الدم ما يتسربش ليهم ويطلع منهم، انا عايزه يطلع بس من هنا بس، صح كده؟ يبقى انا عايز الاثنين دول يتقفلوا. يبقى اس واحد بيحصل في السيستول، اس واحد بسبب قفله الصمامات الميترال والترايكاسبيد، لسه قايل لك قفله الصمامات بتعمل صوت، خلاص كده؟ ايه الصوت بتاع السيستول؟ هتقول لي قفله الميترال والترايكاسبيد، اس واحد بسيطه خالص، ما فيهاش حاجه. طيب انا بسمع اس واحد ازاي؟ هتقول لي مش دلوقتي الليفت فنتركل او اس واحد بيتكون من ايه؟ مهمه جدا السؤال ده، مهم جدا مهم جدا، لسه فاكره حالا. مهم جدا السؤال ده، اس واحد ده كاتبه من ايه؟ هل من قفله الصمامات بس؟ اقول لك لا، ده عندي الليفت فنتركل العضله دي كبيره جدا، فكمان العضله وهي بتنقبض، عارف انت وانت عضلاتك بتنقبض كده، الناس اللي هي بتعمل كمال اجسام بقى وعضلات وبتاع، عضلاتهم هم بتنقبض الدكاتره بتعمل صوت، كذلك عضله القلب، عضله الليفت فنتركل ديت وهي بتنقبض بتعمل صوت. فبيقول لك اس واحد بيتكون من حاجتين، قفله الصمامات وقفله كمان، قال لك والماسل كومبوننت، مهم جدا بيصير في الامتحانات، الماسل كومبوننت، ضغط الماسل او ضغط العضلات، تمام كده؟ طيب قال لك بنسمعه فين؟ بنسمعه في الايبكس. طب ليه اشمعنى الايبكس؟ اقول لك لان انا عندي اكبر صمام بيعمل صوت هو الميترال، بيعمل صوت هو والاورطه، بيعملوا صوت كبير قوي، فقفلتهم يا دكاتره لها صوت ولها شنه ورنه، ما لهم مكانهم يعني، ده موجودين شمال، اي حد شمال يا دكاتره في رنه شنه ورنه كده. فيقول لك ان هم بيسمعوا فين؟ بيسمعوا في الايبكس. الايبكس يا دكاتره هي اللي موجوده هنا في الفيفث انتركوستال سبيس، في الميد كلافيكولار لاين يمه الليفت، صح كده؟ طيب الايبكس دي يا دكاتره موجوده في الليفت فنتركل، والميترال موجود في الليفت فنتركل، فعشان كده بسمعها فين؟ في الليفت فنتركل يمه الايه؟ الميترال فالف. طيب ده بالنسبه كده لاصوات القلب. الاس 2 بقى، يقول لي اس 2، اقول له قفله الصمامين التانيين، اس 2 قفله الصمامين التانيين، احنا دلوقتي اتكلمنا عن اتنين اللي هم الميترال والترايكاس بتلغيهم، قفله الصمامين التانيين البلمونري والاورطه، البلمونري والاورطه ادي اهوت. بيحصل البلمونري بيحصل في مرحله الدايستول، بيحصل في مرحله الدايستول. يعني ايه مرحله الدايستول؟ انا دلوقتي القلب عايز يملى يا دكاتره، تعال نشيل بس شويه كده، القلب عايز يملى. ايه رايكم اما القلب عايز يملى؟ عايز يملى، يبقى انا دلوقتي عايز الصمامات دي تفتح عشان تنزل لي دم، صح كده؟ وعايز الصمامات دي تقفل عشان ما يتسربش منها دم. فدلوقتي الصمامات ديت اتفتحت والصمامات دي اتقفلت، وقفلت الصمامات بتعمل صوت. فدلوقتي اس 2 الصمامين التانيين اللي هم البلمونري والاورطه، البلمونري والاورطه، ودول بيبقوا موجودين في مرحله الدايستول، موجودين في مرحله ايه؟ الدايستول. طيب بنسمعهم فين؟ على حسب الاريا بتاعتهم، او في حاجه اسمها الليفت باراسترنال اريا، هي ديت عندنا ادي اهوت الفالف بتاع البلمونري والفالف بتاعه الايه؟ والفالف بتاع الاورطه. عارف لو انت جيت تبص في الرسمه هتلاقي الاورطه تحت شويه والبلمونري فوق شويه اهو، البلمونري والاورطه. بس خلي بالك البلمونري ليه حاجتين، الاورطه ليه حاجتين. يعني ايه ليه حاجتين يا دكتور احمد؟ ما هو انا مش عارف اوضحها لك ازاي، يعني هو ليه حاجتين، يعني ليه ايه 2 وايه واحد، ايه واحد موجوده في السكند انتركوستال سبيس يمه الرايت، وبي واحد وبي ديت موجوده في السكند انتركوستال سبيس يمه الليفت، ايه 2 موجوده في الثيرد انتركوستال سبيس يمه الليفت. بتساله في الامتحانات، ده سؤال مهم قوي في الامتحان، السايت اوف كل ايه المكان بتاع كل فالف. الميترال بسمعها في الفيفث انتركوستال سبيس على الايبكس اوف ذا هارت، التراي كاسبت يشبهها بس ليفت باراسترنال اريا في الليفت انتركوستال سبيس برضه، بس في ايه؟ في الجنب الباراسترنال اريا، تمام كده؟ طيب يبقى دلوقتي يا دكاتره نقول تاني، الهارت ساوند اس 1 واس 2، اس 1 بيحصل في السيستول قفله الميترال والتراي كاسبت، بيحصل بنشوفه في الايبكس. اس 2 دايستول قفله الصمامين التانيين اللي هم البلمونري والاورتيك، بنسمعهم في الليفت باراسترنال برضه. طيب بعد كده لو احنا جينا نشوف اس واحد واس اتنين، اس واحد لحد هنا يا دكاتره دي قفله الصمامات، بس اس واحد احنا زودنا عليه الماسل كومبوننت، الماسل ايه كومبوننت؟ خبطه الماسل وهي بتعمل. اس واحد يمثل لي السيستول، مرحله السيستول. اس اتنين يا دكاتره يمثل لي مرحله الدايستول، يمثل لي مرحله مين؟ الدايستول. واس اتنين بيتكون زي ما انا قلت لك من البلمونري والاورطه. دولت النورمال هارت ساوند. في ابنورمال هارت ساوند، ابنورمال يعني مش طبيعيين. هقول لك حاجه، الصمام اللي مش طبيعي بيعمل لي برضه في اصوات كده بتحصل،
طب بتحصل بسبب ايه الصمام؟ هل هو بسبب مشكله في الصمام نفسه؟ اقول لك لا. اقول لك دلوقتي ليه. صلي على النبي. اس 3 واس 4. اس 3 ديت عباره عن بتحصل في الايرلي دايستول. يعني ايه في الايرلي دايستول؟ انا قلت لك ادي دايستول وادي سيستول. اس 3 هتحصل لي في الايرلي دايستول اهو. ايرلي دايستول هنا، يعني هتحصل اس 3 هنا. ليه اس 3 بتحصل؟ قال لك تعالى نرجع للكاردياك سايكل. افرد ظهرك لورا بقى واسمع مني الكاردياك سايكل. الكاردياك سايكل انا عندي دلوقتي الدم ما رجع هنا للليفت اتريوم، الدم موجود هنا اهو. 70% من الدم ده بينزل هنا. 70% من الدم ده لوحدهم كده بينزلوا لوحدهم كده من غير اي حاجه، بينزلوا لوحدهم كده من غير اي حاجه. باسف بالايه؟ بالبريشر جريدينت. بالبريشر فرق الضغط. محدش يقول لي بالجرافيتي اضربه بالنار على طول، قول له بالبريشر جريدينت. خلاص كده طيب. 70% بينزلوا لوحدهم كده باسف يا باشا. في الطبيعي ما بيعملش صوت. طب ايه اللي حصل؟ قال لك عضله القلب ديت بقت رقيقه. عضله القلب دي يا دكاتره بقت رقيقه. يعني ايه بقت رقيقه يا دكتور احمد؟ هقول لك مثال. هات كوبايه ميه. هات كوبايه فاضيه خالص، كوبايه اهيت وسمكها عامل كده اهو. خلاص كده. وهات كيس ادي اهو. لو انت حطيت الميه في الكوبايه هل هيحصل حاجه؟ مش هيحصل اي حاجه. عادي حطيت الميه في الكوبايه يا باشا. تعالى املى الكيس كده بقى بميه بنفس كميه الضغط اللي انت حطيتها في الكوبايه. هتلاقي الصوت وهو يعني الكيس هو بيتمدد كده بيعمل صوت صح كده بسبب ان الميه وقعت فيه. وهتلاقيه اهتز شويه كده، اهتز يمين واهتز شمال صح كده. كذلك القلب بالظبط، لو عضله القلب بقت رقيقه خلاص كده و70% من الدم نزلوا فيها، هتعمل لي مشكله ولا لا؟ هتعمل لي الصوت ده ولا لا؟ هتعمل لي الصوت ده. فبيقول لك الرابid ventricular feeling، السبب بتاعها الرابid ventricular feeling، ان عضله القلب اتملت بسرعه مره واحده، عامل زي ما انت تجيب كيس كده وتفتح عليه الحنفيه مره واحده تلاقيه اتملى عمل صوت جامد صح كده. طيب ده بالنسبه رابid ventricular ايه فيلينج. طيب ده اس 3 ده بسمعه امتى؟ قال لك بسمعه برضه في الايبكس. بسمعه فين؟ في الايبكس برضه. اس 3 بسمعه في الايبكس. طب اس 4؟ لان ده كله احداث في الليفت فنتركل. كذلك اس 4 برضه بسمعه في الايبكس. يبقى انا دلوقتي بسمع كله في الايبكس يا دكاتره، ما عدا مين؟ ما عدا الاس 2 بسمعه في الليفت بوردر اوف سترنال ليفت سترنال بوردر. خلاص كده طيب. اس 4 يا دكاتره ركز كده معايا. اس 4 بتحصل امتى؟ اولا بتحصل في الليت دايستول. يعني وليكن ده سيستول اهوت قبله دايستول صح كده، المرحله دي كلها دايستول. فبقول لك في الليت دايستول. ليه بقى؟ لان انت دلوقتي نزلت لي يا دكتور احمد 70% من الدم بس. فاضل 30 في الدم، في 30% من الدم موجودين هنا. قال لك ال 30% دولت هينزلوا هنا صح كده. بس اول ما نزلوا هنا كان موجود مين؟ قال لي كان موجود 70% من الدم اهو. 70% من الدم هنا كانوا موجودين صح كده. والمفروض ال 30% التانيين دولت، ال 30% التانيين دولت هينزلوا عليهم كده. هات جردل في ميه تمام كده، في نص ميه، وافتح عليه الحنفيه مره واحده. ايه اللي حصل؟ وكمان على فكره ال 30% دول بينزلوا بانقباض الاتريوم هينقبض. افتح عليه الحنفيه مره واحده. ايه اللي هيحصل؟ هتلاقي اول ما الميه نزلت على الجردل النص ميه ده كده هتلاقي عمل الصوت جامد. والله العظيم جربها وصدقني. روح هات بقى كيسه وميه وضيع وقتنا بقى وطلع عنا واحنا ورانا امتحان بطنه بعد كده، وجاي لي يقول لي كيسه ومش عارف ايه. بس انا لازم اضرب لك امثله. هعمل لك إيه طيب؟ هعمل لك ايه؟ ما انت لازم تفهم. عايز افهمك اعمل ايه طيب؟ ما هو مفيش حل غير كده يا جماعه والله. فبقول لك ايه، ان هو دي بتحصل. إيه، بتحصل في الليد دايستول. بتحصل فين؟ في الليد دايستول. طبعا الكلمه دي غلط، الكلمه دي غلط، شيلها خالص تمام كده طيب. وقلت لك هي دلوقتي ليه ما حدش يسالك ليه، بس انا عايز افهمك بس. يعني ما حدش يسالك ليه، مش هقول لك بسبب ايه ولا بسبب ايه. قول له دلوقتي الاس 3 عباره عن، ابي يجي يسالك ليه قول له الاس 3 عباره عن 70% من البلد نزلت في الليفت فنتركل. خلاص كده. فعملت لي الصوت بتاع اس 3. طيب هل انا طبيعي بسمعه؟ اقول له لا مش طبيعي بسمعه، انا طبيعي ما بسمعوش، هو ده اب نورمال. طب اس 4 اقول له والله ده ال 30% الباقيين بقى حصل كونتراكشن للاتريوم فزقته في الليفت فنتركل، فحصل لي في الليد دايستول. ده بيحصل في الايرلي دايستول، ده بيحصل في الليد دايستول. وفهمتك ليه. لان في الايرلي دايستول بيحصل ان 70% بينزلوا لوحدهم. الليد دايستول ال 30% التانيين بيكونتراكت. خلاص كده طيب. بسمعه فين؟ بسمعه برضه في الايبكس. بسمعه برضه في الايبكس، الكلمه دي غلط. بسمعه فين؟ في الايبكس. خلاص كده طيب. كده اقول تاني نراجع مع بعض. النورمال هارت ساوند اس 1 واس 2. اس 1 سيستول او مايترال وتراي كاسبت بسمعه في الايبكس. اس 2 دايستول بالمونري واورتيك بسمعه فين؟ في الليفت باراسترنال بوردر. طيب ده عندي اس 1 اس 2 وقلت لك الكلام فيه عباره عن ايه.
قلت لك فهمتك اس 3 واس 4. اس 3 عباره عن 70% من البلد بينزلوا فين؟ بينزلوا معايا في الليفت فنتريكل، والليفت فنتريكل للاسف رقيق، فبالتالي اي شويه ميه هي ايه هيزقوه. طيب في سؤال مهم جدا، انا بسمعهم فين؟ بسمعهم فين؟ بتسمع الصمامات دي فين يا باشا؟ هقول له يا باشا انا بسمع اورتيك وبلمونري وميترال وترايكاسبيد. خلاص كده. طيب ايه الاورطه؟ قال لك الاورطه ليه مكانين. قول له ليه مكانين، في السكند انتركوستال سبيس يمه الرايت، والليفت يمه السيرد انتركوستال سبيس يمه الليفت. في الليفت باراسترنال بوردر لازم تقول ليفت باراسترنال بوردر او رايت باراسترنال بوردر. خلاص كده. طيب البي في السكند انتركوستال سبيس يمت رايت. طيب التي في الفيفث انتركوستال سبيس يمت الليفت. اما الميديال كلافيكولار لاين في الفيفث انتركوستال سبيس يمت الليفت، ده بالنسبه لي هو الايبكس اوف ذا هارت، او بسمع فيها الميترال فالف. طيب هسالك سؤال، انا ازاي اصلا اعرف السكند انتركوستال سبيس والثيرد انتركوستال سبيس؟ بص يا سيدي، في هنا زاويه اسمها استرنال انجل، ادي الزاويه دي اسمها كده استرنال انجل. طيب كلام جميل يا دكتور احمد، معلش معلش، ما هو في جلد يا حبيب قلبي وانت عمال تشاور لي، بس اقول لك لا، حط ايدك على صدرك كده من يمه التراكيه، يعني ابدا من اول الحته دي كده، وهتلاقي في حته طالعه وفجاه نزلت كده، في حته طالعه وفجاه نزلت، كلها عندنا، ما تقولش مش عندي، انت اللي مش حاسس، انت اللي ما بتفهمش. خلاص كده ارجع كده ارجع كده، هتلاقي ايه، حاجه طلعت ونزلت كده. اول ما نزلت كده بقى، هي دي الاسترنال انجل يا حبيبي. امشي جنبها كده يا باشا، هتلاقي في يعني ايه، انت سكند انتركوستال سبيس اهو. انزل بقى تحت، حس كده في سيرد انتركوستال سبيس، فورس انتركوستال سبيس، فيفث تمام كده. طيب هو حد هتعمل كده للعيان؟ يعني هتيجي تحس عليه ومش عارفه ايه والكلام من ده؟ لا ما بتعملش كده، ما حدش اصلا بيركز معاك. خلاص كده ما تقعدش توجع دماغنا بقى، بس انا بقول لك عشان تبقى فاهم، بس عشان تبقى ايه فاهم، بس ايه واحد فين وايه اتنين فين وبي فين وهكذا، لازم تبقى فاهم. وات از ذا جالوب؟ سؤال مهم. دكتور ممكن يسالك ايه الجالوب ده؟ ده اكتر معلش، انت شكلك كده فاهم ايه الجالوب ده. انت بعد ما طرشت له الكلمتين اللي انت عارفهم دولت، قال لك الواد ايه ده، الواد ده فاهم، الواد ده اللي فيهم. انت طالع الاول على الدفعه يا ابني؟ اقول لك لا. فكرني بموقف مين؟ فكرني بموقف دكتور دكتور المطري، بيحكي يعني، بيقول انا قعدت مع اساتذتي الكبار في امتحان عملي، فدخل له واحده بيقول له ايه هو هي فيفي عبده بتهز ايه؟ فاللي قال له وسطها، واللي قال له البريست، واللي قال له مش عارفه ايه، ده مين، ده مين ده الكلام ده لمين؟ الدكتور المطري. خلاص كده. فدخل عليه واحد، ده بقى ايه تمام قوي، قال له هي فيفي عبده بتهز ايه؟ قال له بتهز مشاعري. قام مديله الفول مارك وقام مطلعه. فالدكتور المطر استغرب، بيقول يا باشا احنا ينفع ندي عشان الاجابه ديت الفول مارك وبتاع؟ قال له بص، اللي يخش لك بالثبات ده ويطلع ده هقدم من اوائل الدفعه، فانا عايزك تبقى ثابت، انا والله عايزك تبقى ثابت، بس انا عايزك تبقى ايه، مش عايزك اللي هو تتهز كده. يسالك اه والله يا دكتور الجالوب ده عباره عن ايه بقى؟ تعال نشوف الجالوب عباره عن ايه. الجالوب عباره عن ان انا معايا اس 3 او اس 4 زائد تاكي كارديا. عارفين جابوا الكالوب من ايه؟ عارف انت حدوه الحصان، والراجل اللي هو بيجري بالحصان كده، صوت الحصان وهو بيجري، القلب سريع، ومعاه شويه اس 3 واس 4، فعامل كده يا دكاتره، عارف بيعمل ثلاث اصوات زي شبه الصوت اللي انا بعمله ده، اتمنى تكون سامعه. كذلك الحصان بيجري على اربع رجول وبيبقى سريع، كذلك بالظبط عضله القلب عليها اربع اصوات وسريعه تاكي كارديا، فبيسميها جالوب. بنسميها ايه جالوب؟ ايه الجالوب؟ اقول له اس 3 او اس 4 ومعاهم تاكي كارديا، ومعاهم تاكي كارديا وخلاص. طب ايه المرمر يا ابني؟ اقول له يا دكتور احنا كده خلصنا القاعده الاولى اللي قالها لي دكتور احمد عبد السلام، هخش على القاعده الثانيه. دكتور احمد عبد السلام قال لي ايه يا ابني؟ قفله الصمامات بتعمل صوت، فتحه الصمامات بتعمل صوت. يعني ايه فتحه الصمامات بتعمل صوت؟ اقول لك دلوقتي المرمر ده اب نورمال، احنا دلوقتي بنبدا اب نورمال، خلاص احنا كده خلصنا النورمال والحاجات الطبيعيه والكلام الجميل ده كله. المرمر ده اب نورمال يعني ايه؟ اقول له يا دكتور والله احنا عندنا الدم اهوت بيعدي من ثلاث اماكن، لا اما بيعدي من ارتري، خلاص كده، لا اما بيعدي من فين، لا اما بيعدي من الفالف، لا اما بيعدي من الفالف. خلاص كده. لو عدى من الارتري، والارتري فيه شويه ضيق بقى، ضيق شويه، بيعمل لي موجات. عارف انت الدم جاي اهوت يا دكاتره برضو، خلينا اضرب لك مثالين، ادي الدم هنا اهو، عايز يعدي يوصل لهنا. قال لك لو الحته دي ضيقه، قال لك بيعمل موجات كده، بيعمل موجات كده، بيعمل موجات، الموجات ديت بالنسبه لي بتبقى ميرمر. كذلك الدم وهو معدي من البلاد فيزل اهو، البلاد فيزل جه هنا وضيق، وده الدم وهو معدي جامد، قال لك هيعمل موجات كده، فبيعمل لي صوت، الموجات دي بتعمل لي صوت. فلو جيت حطيت سماعه هنا فوق كده يا دكاتره بالنسبه للارتري، بسمع بروي، الصوت بتاعه اسمه بروي، هو صوته كده اسمه كده، ما تقولش اسمه ليه كده، اسمه صوته كده. طب والفين؟ قال لك بسمع حاجه اسمها فينوس هام، تمام كده. طيب الفالف بقى، الفالف بسمع مرمر، الفالف بسمع مرمر. يعني معنى كده يا دكاتره ان الدم وهو معدي على الصمام الغير طبيعي بيعمل صوت ولا لا؟
بيعمل صوت. طيب هنقول تاني، نقول تاني وربنا وامرنا لله. والله انا عارف، ادي شويه دم موجودين هنا اهوت، والفالف ده ضيق شويه، يعني عمل له ايه؟ حصل له ستينوزس. حصل له ايه يا دكاتره؟ استينوزس. حصل له مين؟ استينوزس. يعني بقى ضيق بمعنى صح. الدم وهو معدي يا دكاتره عمل موجات. اما عمل موجات عمل له صوت. طب هسألك سؤال، امتى الميترال فالف بيفتح؟ امتى الميترال فالف بيفتح؟ صح كده؟ يعني بقول لك الميترال فالف بقى حصل له ستينوزس، وعشان يعدي الدم لازم يكون مفتوح. امتى الميترال فالف بيفتح؟ هتقول لي يبقى دلوقتي يا دكاتره لو انا قلت لك الميرمر بتاع الميترال استينوزس بيحصل امتى، هتقول لي بيحصل في مرحله الدايستول. بس هاجي اسالك سؤال تاني، بيحصل في الايرلي دايستول يعني، ولا نص الدايستول كده، ولا الليد دايستول؟ اقول لك الصمام ده ستينوزس. عارف انت الباب المخشب اللي هو مش عارف تفتحه، فبتقعد تزق فيه عشان يفتح؟ كذلك الدم هيقعد يزق في الصمام المخشب ده عشان يفتح، خلاص كده، فبياخد وقت. فبيقول لك في مرحله الميد دايستول بنسميه ميد دايستوليك، يعني ده الدايستول اهوت يا دكاتره، ولكن ده الدايستول كله اهو، خلاص كده، ده الدايستول هنا اهوت، ده الدايستول. بيبقى في الميد دايستول وقبل السيستول، فبنسميها ميد دايستوليك بري سيستوليك، خلاص كده، ده الميترال ستينوز، ده شكل الميترال ستينوز يا دكاتره. طيب سيبك من الميترال ستينوز، ميترال ريجيرش. ميترال ريجيرش المفروض الصمام الطبيعي بيتقفل، صح كده؟ طيب تخيل معايا، تعال نشوف الميترال ريجيرش ده بيعمل ايه. بص كده، الميترال ريجيرش، ايه الميترال ريجيرش يا دكاتره؟ الصمام ده بيرجع دم. هو الصمام الطبيعي يكون مقفول في مرحله السيستول، مقفول في مرحله مين؟ السيستول، ده مقفول كده، فللاسف ما اتقفلش قوي. ريجيرش يعني بيرجع دم، بيرجع دم كده. فدلوقتي ايه اللي هيحصل؟ قال لك شويه الدم لما يجوا يتضخوا هنا، هيطلعوا منهم شويه موجودين هنا كمان، هيطلعوا هنا منهم شويه. فدلوقتي عدى دم من الصمام ده، هل هو طبيعي يعدي دم في الوقت ده؟ قال لك لا، فيعمل لك صوت. يعمل لك صوت، ايه الصوت اللي هيطلع؟ او هيطلع امتى؟ سيبك من الصوت اللي هيطلع، محدش هيسالك فيه، بس بيقول لك هو هيبقى شكله ايه او بيطلع امتى. قال لك مش هو المفروض القلب بينقبض؟ طول ما القلب بينقبض وبيخرج دم عن طريق الاورطه، هيطلع هنا برضه. طول ما هو بيتخرج دم هنا، هيطلع هنا. كل ما يطلع دم هنا يطلع هنا. يبقى بيطلع في كل مرحله السيستول. يعني ديت لو كلها ديت سيستول يا دكاتره، لو دي كلها سيستول، الدم هو زي ما هو طالع من الاورطه طالع من الميترال، صح كده؟ فبالتالي قال لك، بيقول لك بان سيستوليك. يبقى انا دلوقتي يا دكاتره سايبك، انا هقرا لك دلوقتي المذكره تاني ما تقلقش. بعد كده الاورطه يا دكاتره تاني، الاورطه، الاورطه لازم يكون مقفول. بيبقى مقفول امتى ومفتوح امتى؟ مفتوح امتى؟ مقفول. قال لك ده بيبقى مقفول في مرحلة ايه؟ في مرحلة الدايستول، خلاص كده. طيب ويبقى مفتوح امتى؟ قال لك بيبقى مفتوح في مرحلة السيستول. طب افرض هو ستينوزس، افرض هو ستينوز، حصل له ستينوز، اورتيك ستينوز، ايه اللي هيحصل؟ قال لك في الاورتيك ستينوز يا دكاترة بيعمل لي يعني ايه، حاجة مشهورة اسمها انجينا وسينكوب. انجينا وسينكوب، ده اول حاجة، ده اول سؤال ممكن يسأل عن الموضوع ده. طب الاورتيك ستينوز شكل المرمر بتاعه ايه؟ شكل المرمر بتاعه ايه؟ مش هو بيحصل في السيستول، والمفروض الدم عايز يتضخ في السيستول، خلاص كده، فالمرمر بتاعه بيبقى سيستوليك ميرمر، بيبقى سيستوليك ميرمر، سيستوليك ميرمر، خلاص كده، سيستوليك ميرمر. طيب المفروض يقفل في مرحله الدايستول، ثانيه واحده كده، المفروض يقفل في مرحله مين؟ مقفول في مرحله الدايستول. طيب ايه اللي حصل دلوقتي يا دكاتره؟ دلوقتي حصل دايستول، القلب عمال يملى، فمع القلب عمال يملى، الدم مش نزل هنا على القلب بس، لا ده هيسرب كمان منه شويه على الاورطه، والاورطه كمان يا دكاتره. بعد كده يا دكاترة هو لما بيبقى مقفول امتى؟ بيبقى مقفول في مرحلة الدايستول، صح كده؟ طيب الدم نازل هنا في مرحلة الدايستول اهوت، كمان الأورطة يا دكاترة ما قفلش، مفتوح. الدم اللي اتضخ في المونري والدم اللي اتضخ في الأورطة رجع تاني. رجع، تخيل اهوت، رجع تاني. انا بس بضرب مثال اللي ده الاورطه يعني عشان بس الرسمه تبقى واضحه شويه. الدم رجع تاني يا دكاتره، الدم رجع تاني. هل هو طبيعي يرجع؟ قال لك لا، فبيبقى طبيعي ما يرجعش. وحصل امتى؟ قال لك الاورتيك ريجيرج ده بيحصل في مرحله الدايستول، فيبقى دايستوليك ميرمر. يبقى خلاصه الكلام يا دكاتره، خلاصه الكلام. انا عندي دلوقتي الميترال، الميترال بيقفل امتى ويفتح امتى؟ سواء قفل او فتح بيعدي منه دم، خلاص كده. طيب قفل، فتح. طب لو هو عنده مشكله يا دكاتره في القفل، يبقى هو دلوقتي ما بيقفلش، يبقى عنده حاجه اسمها ريجيرج، اورتيك ميترال ريجيرج. لو عنده مشكله في الفتح ما بيفتحش طبيعي، قال لك يبقى عنده ستينوزس، بقى ضيق بمعنى صح. الدم كده اما يجي يعدي ما بينهم هيعمل موجات، الدم ما يعمل ما يعدي موجات. لو هو حصل ريجيرج مش المفروض قفل، هو كان بيقفل في مرحله ايه؟ قال لك بيقفل في مرحله الدايستول، بيقفل في مرحله السيستول.
والميترال هنا بيقفل في مرحله بيفتح في مرحله ايه؟ بيفتح في مرحله الدايستول. خلاص كده. اما دلوقتي ما عرفش يقفل كويس وعمل لي ريجيرج، يبقى ده كل طول السيستول هيحصل صوت، صح كده؟ فبيسميها سيستوليك ميرمر. طيب لو هو ما عرفش يفتح كويس، قال لك على ما يقدر يفتحه شويه، قال لك بيعمل حاجه اسمها دايستوليك ميرمر. طب هقول لك حاجه، انت ايه اللي قاعده تانية يا دكتور احمد؟ فتحه الصمامات بتعمل صوت. فتحه الصمامات غير الطبيعيه بتعمل صوت. عامل شبه ايه؟ الباب اللي هو بيزيق. عارف انت الباب اللي بيزيق؟ اولا انت بتفتحه غصب عنك، شبه الميترال ستينوزس كده. بفتح الميترال غصب عني، الدم بيحاول يفتحه غصب عني، فبالتالي عمال ازق جامد، على ما فتحت خد مني وقت، يبقى وصلنا للميد دايستول. واما فتح بقى بيزيق، عمل له صوت. قال لك الصوت ده بسميه، عارف انت صوت التزييق؟ اوبننج. اوبننج يعني فتح، صح؟ اوبننج سناب. اوبننج سناب ده صوت التزييق اللي معاه. ده صوت التزييق بتاع المين؟ الصمامات. ده صوت التزييق. قال لك فتحه الصمام، الصمامات الضيقه بتعمل صوت، فتحه الباب الضيق بتعمل صوت. نفس الكلام بالظبط. اتمنى تكون متخيل الموضوع. تخيل انت بتفتح باب مخشب، الميترال ده بالذات، تتخيل انك بتفتح باب مخشب. باب مخشب ده هياخد وقت على ما يفتح. يبقى انا دلوقتي وصلت لحد الميد دايستول وقبل السيستول. على ما فتح، على ما فتح وهو بيفتح كمان، عمل لي زي ايه؟ تك تك كده. ديت اوبننج ستاب، ديت التزييقه بتاعت الباب اللي هو ايه؟ مخشب شويه. طيب اتمنى نكون فهمنا يعني ايه بعض الامثله وخلاص على كده. يعني ايه المرمر يا دكاتره؟ ابنورمال هارت ساوند ان ابنورمال فالف، هيعدي من ابنورمال فالف. طيب عندي يعني ايه انواع من المرمر؟ لا اما ميترال، لا اما ترايكاسبت، لا اما مش عارفه ايه. طيب تعالى سيبك من الكلام ده كله، تعالى تعالى اقول لك تحفظ ايه اللي موجود عندنا في المذكره. الصفحتين دول هنزلهم للشباب اللي ما اشتروش المذكره، عادي مفيش اي مشكله خالص. ده ايه ده؟ ده ورق اللي هو خاص بالكورس. ده ورق خاص بالكورس، ملناش علاقه بيه ده. تعالى كده يا دكاتره. هي ديت الموضوع ده. ازاي بعمل سكالتات للهارت يا دكاتره؟ تعالوا كده نراجع. قال لك اولا بعمل بالكون والديافرام. عندنا السماعه اللي بتقسم لا اما كون ولا اما ديافرام. الديافرام ده بيسمع لي هاي بيتش ساوند، اما الكون بيسمع لي اللو بيتش ساوند. بسمع بيه اس 3 واس 4 وبسمع بيه المرمر. يبقى انا دلوقتي يا دكاتره اخش على الدكتور اقول له والله يا دكتور انا دلوقتي عملت سكالتيشن وظهرت. يقول لك يا ابني عملت ايه؟ قلت له يا دكتور والله انا سمعت بالديافرام وسمعت بالكون. سمعت بالديافرام الهارت ساوند. خلاص كده. انا بقول له الحته دي عشان يسالني في الهارت ساوند واخلص. وبسمع ايه؟ قال لك والكون بتسمع بايه؟ ايه؟ قال له بسمع اس 3 واس 4. يقول لك يا ابني ايه اس ايه اس 1؟ هيقول لك ايه يا ابني ايه اس 1 ديت؟ اقول له والله اس 1 دي يا دكتور بتحصل في مرحله السيستول يا دكتور. الاس 1 دي بتبقى اسمها في الايبكس يا دكتور، بسبب قفله الصمامات بتاعت مين؟ بسبب قفله الصمامات بتاعت الميترال والترايكاسبيد. طيب اس 2 يا دكتور ايه عباره عن ايه؟ اقول له اس 2 يا دكتور دي عباره عن اللي هي اورتيك وبلمونري اتقفلوا. طب يا ابني بنسمعهم فين؟ قال لك بنسمعهم في مرحله الدايستول يا دكتور، لانهم بيقفلوا مرحله الدايستول. وكمان يا دكتور معلش ده بسمعهم كمان في الليفت باراستينال بوردر، بسمعهم في الليفت باراستينال بوردر. هيقول لك يا ابني طب اس 3 واس 4؟ اقول لك دولت ابنورمال هارت ساوند. اس 3 يا ابني بسبب ايه؟ بسبب 70% من الدم يا دكتور نزلوا على القلب. طيب الاس 4 بسبب 30%. يا ابني ايه الجلوب؟ اقول لك اس 3 واس 4 ومعاهم تاكي كارديا. خلاص كده. ده كل الكلام اللي احنا قلناه. بسمع على المناطق ايه؟ قال لك الاي 1 بسمعها على السكند يمه الرايت، سكند بورد ليفت رايت باراستينال اوردر، سكند ايه؟ سكند سبيس. بعرف السبيس منين؟ من الاسترنال انجل. بطلع كده وانزل الاقي دي الاسترنال انجل واقعد اعد بقى من بعدها. طيب الاسكالتيت بسمع هارت ساوند، سيبك من اديشنال ساوند، واسمع شويه ميرمر. طيب هو ده دلوقتي اللي انا اتكلمت فيه. الفيرست هارت ساوند ده بيحصل في السيستول، السكند بيحصل في الدايستول، وكل واحد بسبب ايه. اقرا الكلام ده لحد هنا، اقرا لحد هنا، اقرا ما تقراش باقي الكلام ده مش مهم بالنسبه لك. لا عمر ما حد يسالك على السبليتنج دلوقتي. لو حد سالك على السبليتنج دلوقتي يبقى رخم، اضربه واطلع. ما تسال، ما تكملش امتحان. تمام كده. طيب المرمر يا دكاتره، المرمر قال لك والله لا اما بيحصل في السيستول، لا اما بيحصل في الدايستول، لا اما بيبقى كونتينوس مكمل معايا على طول. في السيستول ما بين اس 1 واس 2. لو انا ضربت ادي اس 1 اهوت وادي اس 2، خلاص كده بيحصل اورتيك ستينوزس وميترال ريجارديشن وفي اس دي. دول بيحصلوا في الدايستول. اما الدايستول اورتيك ريجارديشن وميترال ستينوزس، سيبك منهم خالص. بس دول يدوك اسكيما حلوه قوي. اورتيك ستينوز للناس اللي عايزه تحفظ بقى. اورتيك ستينوزس وميترال ريجيرش سيستول. طيب اعكس بقى، اورتيك ريجيرش وميترال ستينوزس دايستول. فتيجي تبص على المسميات بتاعتهم واحفظ المسميات بتاعتهم وشكرا. ميترال ستينوزس يا دكتور قال لك بتحصل في الميد دايستوليك قبل السيستول. لو انا رسمت اهو زي ما انا قلت لك، ادي اس 1 اهي وادي اس 2 اهي، اس 2 اهي. خلاص كده. قال لك ديت فتره السيستول، والفتره اللي قبل ديت اسمها الدايستول، والفتره ديت اللي مكمله ديت بعدها دايستول، صح كده؟ وما بينهم سيستول اهو. ايه اللي حصل؟ قال لك والله ميترال ستينوزس بتحصل ميد دايستوليك. ميد ايه؟ ميد دايستوليك بري سيستوليك، يعني قبل السيستول اهوت في الميد دايستول مثلا اهي. يعني هنا لو انا رسمت هنا تاني هتبقى اس 2 موجوده هنا يا دكاتره برضه، خلي بالكم يعني. بعد لو انا كملت هنا هتبقى اس 1 وهكذا. طيب بتحصل ميد دايستوليك بري سيستوليك.
طيب الميترال ريجيرج، الميترال ريجيرج هيحصل امتى؟ قال لك الميترال ريجيرج ده المفروض الصمام كان بيتقفل في مرحله السيستول، خلاص كده ما اتقفلش. قال لك فزي ما الدم بيطلع من الاورطه هيطلع من الميترال، بيقول لك كل بان سيستوليك يعني كل السيستول. طيب تاني حاجه يا دكاتره، الاورتيك ستينوز بيحصل امتى؟ بيحصل في السيستوليك طبعا، يعني اورتيك ستينوز الصمام ضيق وانا دلوقتي بضخ الدم عن طريق الصمام الضيق ايه في مرحله السيستول طبعا. ميترال فالف بلاس سيبك منها. البلس كيز يا دكاتره، البلس كيس انا دلوقتي يا دكاتره اول ما بخش على العيان بقول له ايه، بحدد البلس، بحدد البلس زي ما انا قلت لكم، بعد من الاسترنال انجل لحد ما اوصل لمين، لحد ما اوصل لسيبك من البلس ده البلس كيس ده تقريبا احنا اتكلمنا عن البلس تقريبا بالتفصيل. الميترال فالف ريبليسمنت او الميتاليك فالف يا دكاتره، ركز معايا بقى كده، ركز معايا في الحته دي مهمه جدا. ايه ده؟ ده الكاروتيد اللي موجود في الرقبه، ادي رقبه واحد اهوت، وليكن ادي رقبه واحد اهو، تعالى بس عشان نرسم شويه، ادي رقبه واحد اهو، ده واحد اهوت، ده رقبته، ده الكاروتيد صح كده، وادي القلب بتاعه، قلب الفالنتين الجميل اهوت. خلاص كده حط له كمان قلب تحت كده عشان ده اتيام وده بنترك، المهم يعني ادي القلب الجميل اهو. انا بعمل ايه؟ اول حاجه انا بحط السماعه، هو انا المفروض بسمع لب صح كده، بلب ضب. للاسف بدل اللب او لا بدل اللب انا ما اعرفش، لا بدل حاجه منهم، لب ديت عباره عن اس واحد، ضب ديت يعني اس اتنين. طب سمعت ميتاليك كليك، تعرف شبه ايه؟ نفس الصوت ده كده، خلاص كده سمعت ميتاليك كليك، سمعت ايه؟ ميتاليك كليك. انا مش عارف الميتاليك كليك اللي انا سمعتها دي تبع اس واحد ولا تبع اس اتنين، هعمل ايه؟ هقوم حاطط ايدي على الكاروتيد هنا كده، بحط ايدي على الكاروتيد هنا كده، والسماعه موجوده على القلب. سمعت ضربه بالسماعه، ضربه قلب بالسماعه وانا حاطط ايدي على الكاروتيد، او انا ايدي على القلب برضه بشوف الايبكس اوف ذا هارت الضبط بتاعتها. المهم يعني حطيت السماعه وحطيت ايدي مثلا، فببص كده لو القلب انقبض والكاروتيد انقبض في نفس الوقت يبقى ده كده دلوقتي حصل سيستول. خلاص كده يبقى دلوقتي حصل سيستول. يبقى لو العيان ده مركب ميتاليك فالف او اورتيك فالف وسمعت الصوت في مرحله السيستول، يبقى ايه رايكم؟ يبقى انا دلوقتي غيرت اس واحد، لان اس واحد اللي كان بيحصل في مرحله السيستول يا دكاتره. طب اس اتنين، ها المفروض ادي اهوت سمعت الصوت القلب انقبض، وبصيت على الكاروتيد لقيت الكاروتيد انقبض هو كمان، بس انا ما سمعت الصوت. يبقى دلوقتي والصوت ظهر في مرحله الدايستول، اللي هي لب ضب خلاص كده. طيب بيظهر في مرحله الدايستول، يبقى ده اس 2. اقول تاني بعمل ايه يا دكاتره؟ اقول له والله ديت حاله ميتاليك فالف يا دكتور. طيب يا ابني عرفت منين هي اس واحد ولا اس ان ولا هي مغيره انا اسمام؟ اقول له يا دكتور ده مغيره الميترال، هي الحاله مغيره الميترال. الحاله دي يا دكاتره انا دخلت عليها 4 امتحانات اقسم بالله. انا لدرجه ان اخر امتحان كان في سنه 5. اول ما دخلت بتقول لي اكشف لك يا ابني، تكشف؟ اقول لها يا دكتور يا حاجه انا دخلت عليك 4 مرات قبل كده، انا خلاص زي انا عارف انت خدت علاج ايه من اول 2010 لحد دلوقتي، انا عارف انت خدت علاج ايه خلاص يا دكتور. قالت لي خلاص ماشي زي الفل يا ابني ربنا معاك. دخلت والله انا وقفت ما عملتش حاجه، انا حتى ما قلعتش السماعه من مكانها. الدكتور خلص، دخلت قعدت عند الدكتور. الدكتور قاعد يسالني بقى، قلت له يا باشا اسالني براحتك، قاعد يسالني في شويه حاجات بقى اللي هي خاصه بالميتاليك فالف وهكذا، بس انا الحمد لله كنت مذاكرهم يعني. دخل الدكاتره تعالى تاني، انا بحط ايدي على الكاروتيد، وبحط ايدي على او السماعه على الايه، بحط السماعه على الايبكس اوف ذا هارت. القلب انقبض، المفروض الكاروتيد ينقبض. لو انا سمعت يبقى انا دلوقتي حصل سيستول. لو انا سمعت في حاله السيستول مين الصوت اللي كان بيحصل في السيستول؟ ايه اس واحد. خلاص كده لو سمعت الكليك ديت اللي هي ميتاليك كليك، اسمها ميتاليك كليك لو سمعتها في اس واحد يبقى العيان ده مركب ايه؟ ميترال فالف. طيب لو سمعتها في اس 2 يبقى العيان ده مركب اورتيك فالف. فهمنا ولا ما فهمناش؟ اتمنى نكون فهمنا، انا عارف ان احنا ما فهمناش بس انا اتمنى نكون فهمنا يعني، او انا بعمل اللي اقدر عليه يعني، دي كباب المساعده بعمل اللي اقدر عليه. الكومنت بالنسبه لي قال لك والله باي سكالتيشن بشوف ميتاليك فالف، فالف ساوند في الميترال كومبوننت اس واحد خلاص كده، ونورمال اس 2، بقول نورمال اس 2، نو اديشنال ساوند، ما فيش اي ميرمر. طب لو في ميرمر يا دكاتره، قال لك لو في ميرمر يبقى لا، يبقى الصمام ده مش شغال، الصمام ده ديس فانكشن حصل له ديس فانكشن. قال لك ايه الفالف بالنسبه لي؟ قال لك الفالف شغال ولا لا؟ اقول له والله الفالف اف لو هو ديسفانكشن يبقى انا هسمع ميرمر، لو الفالف هو بيسالني الفالف فانكشن ولا ديسفانكشن، اقول له لو هو ديسفانكشن هسمع ميرمر، واشوف الكاركترستيك بتاعه الميرمر، علامات الميرمر هشوفها عليه ان شاء الله. طب التريتمنت العيان ده مش على يقول هيسالك السؤال ده، العيان ده مش على تريتمنت ايه؟ اقول له ماريفان. طب ايه الكومبليكيشن؟ اقول لك حاجه، ادي الفالف اهوت، الفالف اهوت من اسباب ان انت خدت الهيموليسيس او الهيموليتيك انيميا، هتلاقيه بيقول لك ايه ان من الاسباب تكسير الفالف انترا كابسولار، هيقول لك من الاسباب بتاعتها ان الفالف ان الدم بيعدي على صمام صناعي. الصمام الصناعي ده حديد يا دكاتره مثلا،
فكل ما يعدي عليه شويه دم يتكسرهم فيحصل لي هيموليسيس، فيعمل لي ايه اولا، وممكن يعمل لي تجلطات لو في مشكله، ممكن يعمل لي تجلطات ثرومبوزس. الثرومبوزس دي ممكن تطلع تبقى ماشيه في الدم تبقى ايه امبوليزم، صح كده؟ طيب، يبقى اول حاجه ممكن يعمل لي ثرومبو امبوليزم. ممكن يعمل لي اندوكاردايتس، لان ده طبقه القلب اللي هو متركب عليها ديت اسمها اندوكارديوم، ممكن يحصل فيها انفكشن تعمل لي اندوكاردايتس. طيب ممكن ما يشتغلش ستينوز او ريجيرج، ممكن الفالف بتاعته يحصل فيها مشكله. طيب ممكن كمان يحصل لي ثرومبوزس، ممكن يحصل لي هيموليتيك انيميا، ممكن يحصل لي اي ابنورماليتي هارت بلوك ولا حاجه، او اورتيك فالف ريبريسمنت تعمل لي مشكله. خلاص كده؟ طيب، كل الاسباب ديت انا مش عايزك تقول منها غير فكره الثرومبوزس. قول له ثرومبوزس، امبوليزم، ديسفانكشن اوف ذا فالف، ديسفانكشن اوف ذا فالف، هيموليتيك انيميا. قول لي دولت بس وخلاص. قول له بص دولت وخلاص، اختار منهم دولت وخلاص، على كده وشكرا. تمام كده يا دكاتره؟ اتمنى نكون استفدنا بالموضوع ده، مش عايزين حاجه تانية غير كده. اتمنى يكون الموضوع سهل وبسيط. التايمنج اوصيكم به خيرا، اوصيكم بالتايمنج خيرا. يعني التايمنج ده مهم جدا، يعني لازم تعرف اس واحد ولا اس اتنين. يقول لك يا ابني انا هعرف منين اس واحد واس اتنين؟ اقول له مع التايمنج يا دكتور، تايمنج اوف ذا كاروتيد. لو انت قلتها له هو مش هيقول لك اعملها، قول له بس تايمنج اوف ذا كاروتيد. انت خلاص كده بعمل تايمنج اوف ذا كاروتيد. يقول لك يعني بتعمل ايه؟ قول له بحط ايدي على الكاروتيد وايدي على القلب. وقت ما القلب ينقبض يبقى دلوقتي حصل سيستول، يبقى الكاروتيد انقبض، يبقى ده دلوقتي في السيستول، يبقى هو ايه؟ ميتاليك فالف ريبليسمنت. طيب لو هو سمعت صوت في الدايستول يا ابن الناس، يبقى دلوقتي بسمع يا دكتور معلش في الدايستول ده، يبقى اورتيك فالف ريبليسمنت. وشكرا، احنا كده خلصنا. انا مش عارف استفدتم، انا اتمنى تقولوا استفدتم والله. قولوا لي لو انتوا استفدتم، لو ما استفدتوش قولوا لي برضه. يعني حتى لو ما استفدتوش انا نصحتكم في الاول نصيحه ذهبيه، لو حد قال لك خش على ميتاليك فالف ما تخشش. لو حد قال لك خش على حاله صناعه ولقيت فيها دكتور اسمه دكتور اتش، مش عايز اقول هو مين، ما تخشش. اما نصيحه يعني، لو دخلت تكلمني بعدها هتخش تطلع عندك تروما، هكتب لك رقم تكلمني. خلاص كده كلمني اقول لك يا ابني ايه اللي بيحصل بالظبط. خلاص كده؟ الامتحان بيبقى سهل يا دكاتره. دعواتكم وبالتوفيق ان شاء الله، ودعواتكم الحاجه الوالده بالشفاء لانها تعبانه جدا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ركزوا معايا يا دكاتره دلوقتي. اول اكزامينيشن بالنسبه لنا اهوت، هو اول حاجه احنا بنحدد الايبكس. احنا اولا بنحدد الايبكس ازاي؟ بنطلع كده في حته طالعه ونازله. هنا بالنسبه لنا يعني هنا في مصر بنعمل كده حته طالعه ونازله ديت بدايه السكند. بنعد واحد اتنين تلاته اربعه خمسه، خمسه بننزل يمة الميد اكزيلر الميد كلافيكولار لاين. تمام كده؟ اهوت الميد كلافيكولار لاين بالظبط اهوت جاب الايه؟ جاب الايبكس. هيعد بقى دلوقتي السبيس اهوت، جاب اهوت السكند انتركوستال، الثيرد انكوستال، فورث انتركوستال، فيفث انتركوستال موجود. بعد كده هيفحص ايه؟ هيفحص الايبكس ميموري اهوت. هيعمل ايده كده بنفس الطريقه كده، انت المفروض بتفحص كده. لو هو قال لك ايه؟ بالبيض. لو هو قال لك ايه؟ بالبيض. تمام كده؟ طيب سيبك من الحته ديت ان هو هيفحص ميموري وسوبرا ميموري وانفرا ميموري، ما يهمناش قوي. احنا اهم حاجه عندنا هو يطلب من العيان يتنفس شويه. وبعد كده هيفحص اماكن دلوقتي اللي احنا قلنا عليها. اول حاجه هيفحص دلوقتي حط ايده فين؟ على الايبكس، وحاطط ايده يا دكاتره على الكاروتيد. خلي بالكم، حاطط ايده على الايبكس وحاطط ايده على الكاروتيد. هيفحص الايبكس اهوت، وبعد كده التراي قصبت، وبعد كده الاورتيك قصدي، وبعد كده هنا البلمونري قصاده على طول. وبعد كده عندنا هنا اهوت الارتريز، بيفحص كمان الكاروتيد، بيفحص كمان الكاروتيد. بعد كده دكاتره قلب الكون بتاع مين؟ قلب الكون بتاع اسمه السماعه عشان يسمع بقى لو في اي ميرمر، وحاطط ايده كمان على الكاروتيد عشان يعرف هو الميرمر ده ماشي مع الانهي نوع، مع سيستول ولا دايستول، عشان يعرف يحدد هو والله اورتيك ريجيرج ولا اورتيك ستينوزس، ميترال ريجيرج ولا ميترال ستينوزس. تمام كده؟ طيب، هو كده قاعد يحدد وقاعد يعمل التايمنج ويشوف النسبه بتاعتهم عامله ازاي، ويشوف اي حاجه خاصه بالموضوع ده. من الحاجات المهمة يا دكاترة لما تيجي تحدد الايبكس برضو، انت حطيت مثلا السماعة عليها بتخلي العيان ينام في اللاترال بوزيشن. يعني ده هو اتحط مثلا هو شك في مايترال ستينوز مثلا، خلاص كده حط السماعة بالكون على الايبكس اوف ذا هارت، يخلي العيان ينام في اللاترال بوزيشن. العيان ده دلوقتي بيتقلب اهو، تنام لي في اللاترال بوزيشن عشان يبين اهوت في اللاترال بوزيشن بتاعه تلاقي الصوت بيعلى، لان دلوقتي انت بتنام على القلب او الليفت سايد اوف ذا هارت بالظبط، فالصوت بيعلى او بيسمع معاك. تمام كده؟ ديت من اهم الحاجات اللي تركز عليها يعني في الامتحان. اتمنى لكم التوفيق ان شاء الله، والسلام عليكم.